ايه ده؟ ايه القرف ده؟ وهي دي بقى شويه الكراكيب اللي الراجل سابها لنا وبيقول لنا عفش؟ انت ايه؟ ما لقيتيش حاجه اعفش من كده نقعد فيها؟ لو مش عاجباكي سرايت ابوكي لسه موجود، اوصلك بايدي لحد باب الدار وفي تاكسي كمان. او النبي يا اختي ما تيجي نرجع. بصي يا مروه، انت اختي صحيح، بس يا اختي اسطوانه نرجع الدار وخايفين من الدنيا والناس هتاكلنا دي تنسيها خالص. هو لسه يا اختي مع الشاشه في دماغك؟ يبقى ترجعي الدار احسن، في حضن سعديه ولبنى. الكلام ده يا سنيه؟ ده نهيه الكلام عشان ما نقعدش نت ونعجن كتير. ها قلت ايه؟ مالها الشقه حلوه ايه وشرحه وبرح ده عليها براندة ترد الروح. يا بت يا بت، ده الراجل صاحب الشقه لولا ان احنا ادينا له شهرين مقدم ما كانش رضي بيتنا فيه، ده خد كل اللي معانا. يا نهار اسود، طب وبعد الشهرين دول هنجيب الايجار منين؟ هنشتغل يا اختي زي ما كل الناس بتشتغل. هو انت يا بت امك بتوحم على ابوما؟ خلاص بقى ما تهبيش فيا. ممكن اطلب حاجه؟ ها انا جعان. نفسك تاكلي ايه؟ اقول ولا هتجيبيني من شعري؟ لا قولي. نفسي اكل شاورما. واحد لحمه وواحد فراخ.